السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، رجعنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. طبعا اليوم راح نفتح المهدي محل مخضر. تعالوا شوفوا التكملة مال الفيديو، لايك واشتراك حتى نستمر وياكم. يلا مهدي، انطلق للمحل مالتك. شباب، اللي نتمناه من عندكم تشتركون بالقناة حتى نستمر وياكم. بروح ابهاتكم عمي دعمونا، هذا الولد خطية من الصبح لليل يصوركم مقاطع فيديو وما حد يشترك بقناته. ليش هيك يا معودين؟ ليش؟ رحمة دينكم تشتركوا بقناته، هسه هو زر اشتراك. طبعا احنا هسه حاليا شباب وصلنا للمحل مال مهدي، راوينا شنو موجود بالمحل. طبعا هذا موجود، هذا الصانع مال مهدي. ها صانعنا، شلونك؟ روح احكي وياه، روح طب احكي وياه، شوف قل له ايش محتاج ما محتاج، شنو عندك نقص. يلا احكي وياه، شنو ايش بعيت ما بعيت. طب جو بعد، طب جو. ايه، جاي يقول له والله السوق تعبان، ما بعنا شيء. بيش الطماطة؟ البوتيتا بيش؟ الموز بيش؟ الرق بيش؟ 30. زين، انت عندك موز لو ما عندك؟ راوينا الموز، وينه؟ شباب، هذا الموز تشوفونه ولا لا؟ هذا الموز الفوق، خلينا نقربها. ها راح الدقة. هذا الموز شباب. زين، رقي عندك؟ وين الرقي؟ وينه؟ شباب، هذا الرقي جوا. زين، انت هنا شو ما حد يشتري من عندك؟ شنو السالفة؟ زين، هذا الصانع مالتك شو يسخت؟ ارجع يروح بسطه. شنو هالوضعية؟ احنا جايبين لك نسخت. قوم صيح خيار بليف، طماطة بليف، قوم ادب سز، تقوم تبيع. يلا، شو اللي ما نريدك؟ يلا ادب سز، يلا ما تفيدنا. روح خذ الفلوس اللي بجيبه مال الغراض. يلا اعطيني الفلوس، يلا ارجع البيت مالتك، ارجع شباب، ارجع المحل مالتك. يلا صيح طماطة بليف، خيار بليف، بوتيتا بليف. صيح صيح بوتيتا 3 كيلوات بليف حتى العالم يصير ازدحام عليه. روح وقف الشارع، امشي وخلي السيارة بنص الشارع حتى العالم تنزل تشتري. شنو هالوضعية؟ الشباب، شنو شو ما حد يشتري؟ شنو نسوي له؟ يلا روح، يلا سد الشارع، سده، يلا سده، خلي السيارة يمك، يلا يمك، يلا يلا نزلوا اشتروا خيار بليف، طماطة بليف، potatoes potatoes. عمي نزلوا اشتروا، رحمة لأهلكم، استفتاح خير. نزله هذا، نزله نزله. انزل بابا، انزل اشتري، رحمة دينك تنزل. شنو هالوضعية؟ ما تنزل تشتري؟ انزل يلا، روح اشتري، روح خيار بلف، طماطة بلف، potatoes potato، طماطو tomatoes potatoes. عيفه جاي خابر يا معود، هذا دعيفه جاي يقول له تعال ارجع المحل صيح بليف بليف، طماطة بليف، طماطة بليف، potatoes potatoes، خياروز، رقي رقي حقه بربع دينار، رقي حقه بربع دينار، رقي حقه ب1000 دينار. يلا شباب، رقي حقه ب1000. شباب، طبعا انتظرونا بالتكملة، مهدي راح يسد الشارع حتى يجيب الزبائن. لايك واشتراك حتى نكمل الفيديو.